بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا، تباركت تعطي من تشاء وتمنع إلهي وخلاقي وحرزي ومرئي، إليك لدى الأحسار واليسر أفزع، إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع، إلهي لئن أعطيت نفسي سؤلها فها أنا في روض ندامتي أركع، إلهي ترى حالي وفقري وفاقتي وأنت مناجاة الخفية تسمع، إلهي فلا تقطع رجائي ولا تزغ فؤادي، فلي في سير جودك مطمع، إلهي لئن خيبتني أو طردتني فمن ذا الذي أرجو ومن ذا أشفع، إلهي أجرني من عذابك إنني أسير ذليل خائف لك أخضع، إلهي فآنسني بتلقين حجتي إذا كان لي في القبر مثوى ومضجع، إلهي لئن عذبتني ألف حجة فحبل رجائي منك لا يتقطع، إلهي أذقني طعم عفوك يوم لا بنون ولا مال هنالك ينفع، إلهي لئن لم ترعني كنت ضائعا وإن كنت ترعاني فلست أبيع، إلهي إذا لم تعف عن غير محسن فمن لمسيء بالهوى يتمتع،
إلهي لئن فرطت في طلب التقى فها أنا إثر العفو أقفو وأتبع. إلهي لئن أخطأت جهلا فطالما رجوت حتى قيل ما هو يجزع. إلهي ذنوبي بذت الطود واعتلت وصدتك عن ذنبي أجل وأرفع. إلهي ينحي ذكر طولك لوعتي وذكر الخطايا العين مني يدمع. إلهي أقلني عسرتي وامح حوبتي فإني مقر خائف متضرع. إلهي أنلني منك روحا وراحة فلست سوى أبواب فضلك أقرع. إلهي لئن أحصيتني أو أهنتني فما حيلتي يا رب أمكيني فأصنع. إلهي حليف الحب في الليل ساهر ينادي ويدعو والمغفل يهجع. إلهي وهذا الخلق ما بين نائم ومنتبه في ليله يتضرع وكلهم يرجو نوالك راجيا لرحمتك العظمى وفي الخلد يطمع. إلهي يمنيني رجائي سلامة وقبح خطيئاتي علي يشنع. إلهي فإن تعفو فعفوك منقذي وإلا فبالذنب المدمر أسرع. إلهي بحق الهاشم محمد وحرمة أطهارهم هم لك خضع. إلهي بحق المصطفى وابن عمي وحرمة أبرارهم هم لك خشع. إلهي فأنشرني على دين أحمد منيبا تقيا قانتا
لك أخضع ولا تحرمني يا إلهي ولا تحرمني يا إلهي وسيدي شفاعته الكبرى فذاك المشفع وصل عليهم ما دعاك موحد وناجاك أخيار ببابك ركع إلهي كفى به عزا أن أكون لك عبدا وكفى بي فخرا أن تكون لي ربا أنت كما أحب فاجعلني كما تحب يا أرحم الراحمين